في جزيرة منعزلة عن العالم تلقب بأرض الجليد والنار. تحوي الجزيرة أكثر من 100 بركان. كل ما عليها مميز: حيوانات، جليد، تضاريس بركانية، طرقات ساحرة، شواطئ وجبال جليدية. قضيت أقصى أسبوع في حياتي داخل سيارة في واحدة من أبرد وأغلى بلدان العالم. مرحبا بكم في آيسلند. صاحبي عرفتني ولا ما عرفتنيش؟ عندنا بزاف ما تلاقيناش صاحبي. يو الخوة، راني جيت من ايسلند واحد البرد. شوفوا قبل ما يبدا الفيديو ديروا سبسكرايب وفعلوا الجرس وجدوا روحكم باش تخلطوها بالبارطاج. يو الخوة، مرحبا بكم في رحلة جديدة مغامرات سافر مع خوبيب. نعطيكم تيبس كيفاش تسافر بأقل التكاليف. الحاجة الأولى اللي نحكيو عليها هي الفيزا. بما انه ايسلند دولة من دول الاتحاد الاوروبي تقدر تروح لها باي فيزا شنغن، يعني خذ الفيزا تاعك من اي دولة اوروبية بعدها تقدر تمشي لايسلند. الحاجه الثانيه نحكيو عليها هي الفلايت تيكت. انا بعد ما سافرت كثير الاعوام الماضيه اصبحت عندي موهبه اقتناص التذاكر رخيصه. نشمعك نجيب فيها تيكت. مشيت من بولندا 124 زلوطي 30 يورو وان واي مع شركه اسمها ويزر. Ladies and gentlemen, this is my last day here in Wrocław. 1 2 3 فيفا الجزيرة برا. هذه هي الطيارة اللي راح تدينا. قبل ما نمشي لايسلند شريت من بولندا سليبين باك تاعي لاني كنت موجد روحي نبات في السياره لمده اسبوع. So quiet. خو عشيرة وراقد نرقد انا تاني نطرح في البلاصة هذه ساكت كوشاش تاعي هذا 5 ايطوال. سعر الباص اللي ياخذك من المطار للعاصمه حوالي 20 يورو وان تيكت. لهذا اول حاجه لازمك تكري سياره باش دير بها رحله حول البلد. والموقع اللي استعملته انا ذاك كان اسمه rentalcars.com، لكني لم احجز لانه كان عندي مخاوف ان ما يقبلوش رخصه السياقه تاعي لانهم يطلبوا رخصه سياقه عالميه. بت هذيك الليله وفي الصباح رحت عندهم كلمت معاهم فيس تو فيس، قالوا لي ما نقبلوها لكش. فجربت مع المكتب الثالث ما انتبهوش لرخصه السياقه تاعي، عطوني مفاتح هربت ما امنش. لا نروح ما شاء الله رزقك يكون عندك. بداو بالخير ان شاء الله. بسم الله يا ربي. Iceland we are coming. كاينه حاجه يطلبوها منكم هي بطاقه ائتمانيه، وما لازمش تكون ديبيت كارد. انا كل بطاقاتي كانوا ديبيت كارد. كانت عندي بطاقه واحده هي بايونير، منعتني وسلكتني وخلاتني ناخذ السياره. وباش نقص تكاليف كراء السياره جبت لكم موقع اسمه سانفردا تاع كاربولينغ. تلقى فيه ناس كرات سياره وتحوس على واحد يركب معاهم ويكتبوا فيه المده من الى، والا العكس مثل ما انا درت. كتبت اني نحوس على ناس انهم يجيو معايا في الرحله تاعي، فتلقيت كثير من الايميلات تر 2 اشخاص اللي جاوا معايا في هذه الرحله وشاركنا تكاليف مع بعض. سعر كراء السياره لمده اسبوع يبدا من 170 يورو فما فوق، زيد لها واحد 80 ولا 100 دولار تاع التامين. لازم دير تامين كلي للسياره لانه في ايسلند فيها كثير من الدوار انت ما تعرفهمش. فيها التامين تاع الحصى تاع الحجر، لانه لما تمشي في الطرقات غير معبده راح تفسد السياره. فيها كثير من الحوادث يصرا الناس ما تعرفهاش في بلدانها، لكن لما تروح لايسلند تواجهك هذه الامور. سمعتني غلطه بحق اخويا العزيز. انا لما كريت طلبت ارخص واصغر سياره، من بعد عطاوني افضل سياره عندهم مازدا 6 صاحبي، لانه اللي طلبتها ما كانتش كاينه في الباركينغ. كيف تحطها تمشي تلقى غير الجبال والبرد وما عندهمش لا حوانت لا والو. عندهم العباد يصوتيو. شوف اولي ولا لا ليكيب هذا هو البار تاعها كيتاسكي كذا. جمدة شغل موجبة. العاصمه ريكافيك. والبحيره اللي كانت متجمده تلقى فيها كثير من الطيور، تقدر تطعمهم شويه ماكله، تعطيهم خبز. كل صافي وي الجماعة تاع البرلمان كيعودوا يهضروا. كاين ايضا هذا المعلم الفايكنج بوت. في اليوم الموالي راح تغادروا ريكافيك. ايسلند معروفه بالشلالات. الشلال الاول كان اسمه سلانجفوس او اسمه لانه اللغه الايسلنديه صعيبه بزاف.
والحاجه الثانيه اللي تلاقاو هي الحصان الايسلندي، جميل وعاقل وناس ملاح وطيب، وزاد تلاقى مع الحصان الافريقي. هاد القصيره من حصينه بيور وما زادتش خرجت من ايسلند. اي حصان يخرج من ايسلند ما لازمش يعاود يرجع حتى يحافظوا على هاد السلاله. كاين معلومه عرفتها ان النص تاعهم يصدروهم والنص الاخر باش ياكلوه، مثل ما عندنا حنا الابقار. من بعد تكملوا تلقاو شلال سكاغو فوس. نعطيكم نصيحه، منين تشوفوا الناس متوقفين مع الطريق احبسوا نتوما تاني. سكاغو فوس هذا من اجمل الشلالات، وحلاوه هذا الشلال انك تطلع في الدروج باش تشوفوا من فوق، باش تشوف المياه كيفاش راهي جايه ومن بعد تصب الشلال. وصلت هنا ما كان حتى واحد، الناس كاملين يبقاو في هذاك الشلال الاول. بعدها حطام الطائره، تمشي من سكاغو فوس شوي توقف على اليمين، بعد تمشي حوالي نص ساعه تلقى حطام الطائره المشهور اللي درت عليه فيديو لقيت فيه جي ار الي وبيتر ميكانون. شوف فيديوهات تاعهم هما كيفاش مدايرين وشوف الفيديو تاعي انا كيفاش مداير. وكما قال جيراني خاصك تروح لهاد الاماكن بكري قبل ما يروحوا لهم الناس. قصة الطائره دي كيفاش طاحت جدا، هي طائره امريكيه. قعد الطائره وصل لواحد النقطه لقى بلي البنزين خلاص، اضطر انه يدير هبوط اضطراري. بعد ما نزل فاق بلي كان مشغل خزان خاطئ، كان عنده بنزين هبطوه كاك برك. بعد الطائره تروحوا لبلاك ساند بيتش. مشاهدين مرحبا بكم في شاطئ الرميلة. شو الخواوين قاعدين شط الرمال السوداء كما راك تشوفوا من راهو بحال. شوف الحجرة هنا كيفاش، هذا شغل الكهف مخدوم بهذا الحجر. لقاو فيها واحد المغارة هكا طيبنا فيها هذيك الليلة يا ليكيب. أمي العزيزة راني هنا في شط البحر، راني نطيب العشاء تاعي. بعدها رحنا لمدينة فيك باش نباتوا فيها كالعادة في السيارة. مدينة فيك هذه مدينة صغيرة كان فيها سوبر ماركت قضينا منه، وغدوة كملنا طريقنا. الوجهة الجاية كانت ناشونال بارك اسمه سكافل أو هنا ناشونال بارك. هذا الباركين كالعادة ب$10 50. وما تسلكوش تشوفكم الكاميرا، تسلكوها بسيف عليكم. غالب احنا كنا في 3 بارطاجيناها. هذا المكان فيه 2 اكتيفيتيز. المكان الاول تمشي له على اليمين تروحوا للجبال الجليدية تطلعوا فوقها. جماعة لابسين الصباب طالب لي سكوب وانا سوبر ستار. دخت عبالك الحمد لله سلامات. بابا باقي باش كسات عنقي شفتي زعما كيف تدخل فيا. نحطوها سبربوحي. انا كنت لابس باط اسمه سوبر ستار، ما كانش يسمح لي انني نمشي بصح تحت. ونصيحه انكم لما تروحوا لايسلند خذوا معاكم هذاك اللي يحطوها تحت الحذاء، محدبات هذيك حديديه. هاي الصوره تاعها هنا باش تساعدكم انكم تمشيوا على الجبال الجليديه وما تزلقوش. الحاجه الثانيه ديروها في الناشونال بارك، تاخذوا اليسار تاعكم تشوفوا الجبال. كاين واحد الشلال اسمه سفارتيفوس. فايكن انا اصلي فايكن، ناظر اللغه الايسلنديه. يس
سبونسر تايم. سبونسر مازال ما عندناش سبونسر، معليش جبت لكم واحد الفكره على كيف. انا الموقع ولا التطبيق اللي نستعملوه في حجز الفنادق وين ما نروح هو البوكين، ولهذا جبت لكم رابط راه في الديسكريبشن لتحت، استعملوه قبل ما تحجزوا باش يعطيكم 10% تخفيض. حكيت لكم في هذا الفيديو عن طريقتي كيفاش سافرت على ايسلندا ونقصت التكاليف تاعي من كراء سياره، فلايت تيكت. ويزر عندها رحلات الى ايسلندا من كثير من الدول الاوروبيه مش فقط بولندا، ومنه ادخل الموقع وشوف الدول اللي تقدر تمشي منها واحجز التذكره تاعك قبل المده باش تكون التكلفه ناقصه. الاكل حاولوا بقدر الامكان انكم تجيبوا معكم معلبات من الدول تاعكم ولا من الدوله اللي تسافروا منها قبل ما تمشيو لايسلندا، لانه ايسلند غاليه بزاف. ديو معكم ادوات الطبخ كيما درت انايا، وشريو قاروره الغاز هذيك من تم لانه ممنوع تاخذوها معكم في الطياره، وراح تساعدكم كثير باش تنقصوا التكاليف. وهنا نقول لكم بالحلقه تاع اليوم راح تخلص، نتلاقاو في الحلقه الجايه ان شاء الله اللي راح تكون فيها كثير من المفاجات، وراح نخصصوا فيها فقره سؤال وجواب. اي سؤال عندكم حطوا لي في التعليقات لتحت حول ايسلند وانا راح نحاول نجاوب عليه في الفيديو الجاي. وما تنساوش تنشروا الفيديو مع اصحابكم فيسبوك، انستغرام، تويتر، اي مكان. هذا الفيديو نشرته لانه عزيز عليا بزاف، صورته بهذه الكاميرا، كنت في بداياتي في التصوير سوني اكس 90 كانت من اول كاميراتي، شريتها ب 150 يورو. كانت عندي هذه وجو برو هيرو 3 والدرون دي جي اي سبارك، وحده وحده الصاعقه تطورت والكاميرا تبدلت وحنا تاني طورنا، والجاي ان شاء الله افضل. يعني اللي حاب يبدا بابسط المعدات اللي عنده.